الو. عليكم السلام. الو. مرحب. سامعني؟ مرحبا. اي. معك زهراء. أهلا. كيف تمام؟ ايوه، أنا عندي سؤال. عندك شنو؟ سؤال. سؤال؟ هاي. يعني سؤال ولا سؤال شنو؟ سؤال بتاع النظمي. اه سؤال، تفضلي اسالي. انا بخجل. لا عادي، نحن انا الليلة معاك. خجالة. لا نحن معاك. والله بخجل. معاك إدارة بنك السلام كلهم حيجوا جاهزين. ابقى صراحية. صريحة جدا. كده والله صحيح. والله جدا. والله بخجل. لا يا زهرة ما تحكي. الناس المتعقدين دمهم فاير. لا في أي عقد يا أخي عادي. الناس أسألي. اسأل الكلام ده على الهوا. على الهوا نعم. والهوا ده ما بجيب الهوا. انت اللي حتجيبي لنا الهوا بطريقتك دي. انت في الخرطوم؟ انا في الخرطوم نعم. واسأل ساي ما خجل. لا اسالي طوال، تفضلي. الزواج الجماعي بدا. الزواج الجماعي ما بدا يا زهرة، البلد مشغولة باشياء كثيرة. مشاكل مشغولة بمشاكل شنو؟ بمشاكل داخلية وحروبات حاجات. مشاكل شو؟ الناس في غزة بتعرس، في غزة الصواريخ شغالة والدايات شغالة. اي والله فعلا. ما والله في مشاكل بتحملها عرس. والله فعلا ما في مشاكل. اللاجئين هسه عرس بعد شهرين ما في. والله عرسنا الشهرين ما في والله. نخش الفيسبوك. شهرين مالي؟ انا يا جماعة العمر ما بيمشي. ما تصبري. نموت بنص ديننا. تموتي بنص الله العظيم لك اسمه بيجيك. الرجال ده بعد 90 سنة بكملوا دينهم. هاي. الله نحن بعد 40 اللي تتم حج. الناس دول الناس نسوان دول اللي شايلين مشايلة. كيف يعني؟ زي الخضار هسه الطماطم كلها والكعب والسمحة مش بتشايل المشايلة. ايوه. ما يعرسوا السمحات بس يا جماعة، نحن ما بنات الوطن. يشيلوك يعني؟ ربنا قال لهم 4. اي. عشان ما يعز.